عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشباب، دابا الدرس الثاني عندنا هنا في الشوديره. الدرس الاول راه كنا شفناه، غنخلي لكم الرابط لتحت اللي ما فاتش شافو. واليوم غادي نشوفوا الطريقة ديال ال branchement ديال هاد ال résistance هادي. كنا شفنا كيفاش كتركب وعلاش حيدناها وشنو المشاكل اللي كانوا فيها. دابا غادي نشوفوا من بعد ما ركبناها وقادينا لها المسائل ديالها كامله، غنشوفوا كيفاش كتبرونشا الخيوطه ديالها. اما الخيوطه حيت كاينين بزاف، ولكن غادي نوريكم بطريقة سهلة كيفاش تبرونشي الخيوطه ديال ال résistance، وغنشرح لكم هذا شنو الدور ديالو، وغنشرحوا هذا في هذا الفيديو هذا. هاد جوج حوايج غادي نشرحوهم. نبداو اول حاجة بهاد الجوج هادو. اذا هادي كتسمى تيرموستا. شنو الدور ديال هاد التيرموستا؟ انا جبتها هنايا باش تبان لكم. هذه هي التيرموستا، كتركب من هاد الجهة هادي، وهنايا كنديروا ليها الخيط ديال ال phase داخل من هنا وخارج من هنا، متفقين؟ وهذه كتبقى خاويه. هذه شنو الدور ديالها؟ الدور ديالها عندها واحد ال vis هنا كنريغلو منه، كنزيدو وكنقصو. فاش كنزيدو كنقصو، كنزيدو كنقصو في ال pression اللي كاينه داخل الشوديره. يعني كل ما زدنا في هذا، كل ما شوف معايا مزيان، كاينه هنايا واحد l'aiguille هي هذه، كل ما زدنا في هذا ال vis هذا، كل ما هاد l'aiguille هذه غادي نزيدو نطلعوها. هي ال normal، يعني الوضعية الصحيحة ديال الشوديره اللي فيها هاد العبار هذا، الوضعية الصحيحة هي 3.8، يعني تكون قل من 4 بواحد شويه، يعني 3.8 بار مكتوبة في الكتالوج ديال الشوديره. حتى انت الشوديره اللي عندك شوف الكتالوج شحال خاص يكون عندها من بار هنا، وكتبدا تريقل من هنايا. كتكون الشوديره كتسخن كتسخن كتسخن، الوقيته اللي كتوصل ل 3.8 بار هادي كتقطع الضوء، ما كيبقاش دايز الضوء. ملي ما كيبقاش دايز الضوء هنايا، ال résistance، المقاومة اللي عندنا لداخل اللي هي ال résistance، ما كتبقاش كتسخن، متفقين؟ يعني فاش ما ريقلتي هادي كتقطع الضوء على ال résistance. une fois كتوصل لهاديك الحرارة اللي عطيتيها كتقطع الضوء على ال résistance. عقلوا معايا مزيان على هادشي. هادي مكاينش، هادي thermostat arrêt-réarmement، وكاين اللي كيلغيها، اما كنقولوا لها thermostat sécurité ولا thermostat arrêt-réarmement. كاين اللي كيلغيها، ولكن راه ما خصهاش تلغى. الدور ديالها هو في حاله الا خسرات هادي وما قطعاتش الضوء وبقات ال résistance كتسخن غادا تفرقع، ولكن هذه هي اللي كتحمي لينا هاد الشوديره كامله. هذا هو الدور ديالها ديال ال sécurité. كيدخل لها هي ال phase من هنا وكيخرج من هاد الجهة اللي من هنايا، وهذا هو الشكل ديالها هنايا. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا الطريقة كيفاش نبرونشيو. هنايا عندنا الى حسبنا شحال عندنا من البلاصة غنركبوا فيها الخيط، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. هاد الستة هادو يعني راه لداخل كاينين ثلاثة ال résistances، كل وحده يعني ثلاثة المقاومات، كل وحده عندها جوج، متفقين؟ يعني جوج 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 هي ستة. دابا اللي كيبقى خصني نعرف باش نحط phase و neutre لكل مقاومه، phase و neutre لكل مقاومة من هادو اللي عندنا كاملين. خاصني نعرف المقاومة واش هي هذه الاولى وهذه هي الثانيه، اولا هذه هي الاولى وهذه هي الثانيه. يعني خصنا نعرف المقاومة بعدا فينا هي. باش نعرفها فينا هي، هو normalement كنعرفها من الداخل قبل ما نركب، ولكن ما فيها باس الا ما عرفتهاش من الداخل، كنعبر بال métrix بهذه الطريقة هذه. هذا هو ال métrix ديالنا، كنديرو على وضعية المقاومه، هي هذه الرمز ديال المقاومه، كنديروه مثلا في 2000 اولا في 200، voilà. كنديرو في وضعية المقاومة وكنجي كنعبر. هانت سير عبر لي هادي مع هادي. سير هانت شوف، عطاتنا واحد القيمه. هاد القيمة هادي كتعني بان هادي راها مقاومة وحده. خلي واحد تما وعبر مع شي وحده اخرى، ما غتعطيناش. voilà، دور عليهم كاملين، صافي. رجع دابا الاخرى اللي عطات معها. اذا هذه هي المقاومة الاولى، هنا خصنا نعطو phase او neutre. قلب لي على الثانيه، ال résistance الثانية هي هذه، باينه. دابا هذه ما غتعطي مع حتى شي وحده اخرى من غير هاد les bornes بجوجهم. اذا هنا هذه هي الثانية غنعطوها 220، والثالثة هي هذه مع هذه. اذا دابا عرفنا المقاومات ديالنا، غادي نعطيوهم كل وحده، نفرقوا عليهم بعدا ال phase. غنحطوا phase هنا و phase في هادي و phase هنا. اذا هاد ثلاثة الفيزان، الفيزان هما الخيوط الكحلين. انا غادي نجي لهنايا غنلقى عندي ثلاثة الخيوط كحلين، ها واحد ياك، وغادي نجي لهنا نتبع هنايا هاد الثاني وهاد الثالث. هادو هما ثلاثة les phases. غادي نركب كل واحد نعطيه la résistance، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، متفقين؟ هادو ما نشغلوش بهم بالنا. هاد الجوج هادو اللي مشروكين مع بعضياتهم لانهم ديال ال thermostat arrière-armement، ركبوهم باش ما يبرزطوناش. ها هما، هادي الترموستا ديال السلامة اللي كنا هضرنا عليها، ها هما الخيوطه ديالها. كاين اللي كيحيدها وكيلاقي هذا الخيط هذا مع هذا وكتخدم ال chaudière direct. هذه ما كنصحش بها نهائيا، راه كتلقاوها حتى في الطوابل ديال المصالح ديال ال repassage. ضروري تركب لانها هي السلامة وهي الوقايه، ضروريه. اذا غادي نركب انا دابا، نركب les phases ديالي بثلاثة ومن بعد غادي نركب les neutres فهادوك. كما قلنا، هذه résistance عطيناها phase، باقي لها ال neutre. هذه résistance عطيناها phase، باقي لها ال neutre. وهذه résistance عطيناها ال phase، ها هو بقى ال neutre. هاد الخيوطه اللي عندنا غير جوج خيوطه اللي هابطين ديال ال neutre، ها واحد وها الثاني، وحنا خصنا ثلاثة ديال النوترات. شنو كنديرو؟ كنجيبو ال neutre كنعطيو لهادي، كنتهناو منها، كتبقى لينا هادي كنعطوها ال neutre الثاني هو هذا. وبالنسبة لل résistance الثالثه، ال neutre ديالها كناخذوه، كنشانتيو هاد الكابلي هذا، كناخذوه من اي وحده من هادو، وتقدر راه غير neutre واحد تحطو هنا وتفرقوا عليهم كاملين. كنظن الامور راه واضحة. دابا انا غنبرونشي les neutres ديالي ونوريكم القضية اللي قلت لكم ديال اننا كنشانتيو. ها هي هادي. ها حنا غنديرو هنايا جوج خيوطه، واحد neutre جاي من الفوق والكابل الاخر غير ملصقينو معاه، واخدين من عنده neutre باش نعطوه لل résistance الثانية هنا. شباب، بعد ما سالينا كل résistance عطيناها phase ال neutre ديالها، هادو ضروري نديروهم على ود السلامه. هادو ديال ال protection كنهبطوهم بحال هكا باش لا نركبو هادو كاملين، ندرقو هادو. voilà، بقى ليا هذا نركبو حتى هو في بلاصتو. باقي لينا ال mise à la terre. ال mise à la terre ضروري هو هذا الخيط ديال ال mise à la terre، والبلاصه ديالو هي باينة ان شاء الله. بقى لنا دابا غير نجربوا ال chaudière ديالنا ونشوفوا الخدمة ديالها كيفاش دايره. نتمنى ان شاء الله تكونوا كتستافدوا وتتبعوا القناة ونشوفوا التجريب ديال ال chaudière.